Thank you.
حكي الألف ولا مين وحق الله وحكي الألف ولا مين والهام إن نراكم يا أهل العراق كل هموم تروح والها الشمس صارت الشمس صارت الناصف ليا والهب وجهها النور النار فيا يا بحشاوي يا حمامي الروح وش مالك تلوم انت ربعي او انونيته عمي مو بس انت اليوم بيك الحزن يا ابو يوسف انا حزن من الصفر ربيته عن المانع الجداير وانت تشرب بيا يشرب بيا يشرب بيا يشرب لا تخلص باقي انت يا حمام الفوق اسمع صدقه يا امهات العالم سمعوا صدقه صدقه من على الفوق فوق دير بالك على امك يا بعدها وياك دير بالك خليها دنيا بلا يا عم دنيا بلا يا عم ما تسوى بيها نعيش شل بهيش دنيا وهم بطابيها الزرق شلون يصير لما هذا الشباب اخذ عندك قلبنا ويتهنى الكاتبه زهره الوردي اخذ عندك قلبنا وبيتهنى وكل من زاد روحي وبيتهلنا حبيبي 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 انتهلنا حبيبي انتهلنا وبيتهلنا وعزمي ونهلنا شهدك علي يا بلوي يا بلوي سمعونا صوت كبير لأهل العراق وزلم العراق أحلى أبو عمر الغالي وضيوفهم أبو عمر مرينا بيكم حمد وإحنا بقبار الليل وسمعنا ذيك الهوى شمينا مرينا بيكم حمد واحنا بخبار الليل وسمعنا جايك الهوى شمينا ريح احلى مسلم مبارك لهم شعب لهم اربين اربين وشعب اربين لهم وزرعوا احنا نضيف سبيل العز الشعب واحنا حاجين نصبح وقلنا خلفك يا بفاق الناخل مدرينا نبغى خدا يا بفاق مدري الكومر والله عدد لي سايور الحلوة اسيدي احسن تحية لحيوم الخالي مراد يوسف صباح وانتم شو صباح
تشرف اليوم الكاتبة والشاعرة زهراء الوالي حابة تسمعنا شيء من الشعر. نسمع زفة كبيرة للعراق وأهالي العراق وشعب العراق وللشاعرة زهراء.
Des océans entre
شريك السلام.